السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم من جديد في قناتي وقناتكم ناد كرياسيون اي كوزين. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. اذا اليوم جيت بواحد الفيديو عاوتاني مختلفه، نعاود نخرجوا شويه من الكوزينه، نغيروا عاوتاني لا روتين ديال المطبخ وديال الطياب. وهذا اليوم جبت فيديو ديال ان بلاطو ديال دوازاتاي. كيف عودتكم ديجا راني درتكم، حطيت لكم فيديو ديال ديال لي بلاطو اللي كنسربيو فيهم الحلويات ولي شوكولا. وهادي دابا جبت لكم شكل اخر. هاد النوبه اختاريت هاد النوعيه هادي ديال الزاج اللي هي عندها وجه حرش كيف كتشوفوا. كنتمنى ان تكون الرؤيه واضحه، وعندها وجه رطب. انا غنخدم على هاد الوجه هذا اللي حرش، هو اللي غنديروا الوجه ديالي. اذا غنحتاجوا لهاد الحصه هاد النهار غنحتاجوا هاد الطرف ديال الزاج. كتاخذوا على قياس اللي بغيتيو، كتمشيو عند المزاج كتقولوا له يقطع لكم القياس اللي بغيتيو نتوما ولاش باغيين تخدموه. اذا انا خديته غير صغير، ماشي خديتوش كبير بزاف لان غنخدموا الحلويات. غادي نحتاج هاد العقيق هذا اللي ديجا خدمت معكم به حتى هو، اللي كنسميوه عين موكا. كاين اللي تيقولوا الكافيار، ولكن هو في الحقيقه ماشي الكافيار، لان الكافيار صغير من هذا تنقولوا له عين موكا. اليوم انا اختاريته في هذا اللون هذا خضر، هذا لو فيغ رويال. وغادي نحتاج هاد العقيقات هادو اللي كنديروهم رجيلات يبقاو اختياريين، كل واحد تيستعمل الشكل اللي بغا. انا كنخدم هادو، عندي منهم شاريه منهم كونتيتي، كنخدمهم وتيعجبوني وتيجيو هميين بصراحه، تيجيو مزيونين. غادي نحتاج هاد لو كالون اللي هو هذا اللي تيكون صحيح، هو هذا. انا قطعته وخديت منه القياس اللي غادي نخدم. هانتوما غتشوفوا الموديل اللي غادي ندير. كاينين شكيلات بالنسبه لا بالنسبه للعقيق هذا، ولا بالنسبه لهاد لو كالون، ولا بالنسبه للرجيلات، كيبقاو اختياريين. كل وحده يمكن لها تختار الشكل اللي غادي يعجبها ويريق لها وتبغي تصوب به. وانا كل حصه ان شاء الله غادي ندير معكم شكيل. الوغ اليوم غادي نديرو هذا على بركه الله. غادي نقولوا بسم الله. اول حاجه غادي ناخذ هذا لو كالون هذا اللي قطعت. انا خديت منه غير جوج ديال الدامات كيف كتشوفوا، ها هما جوج ديال الكويرات. كنتمنى ان الرؤيه تكون واضحه، حيت هو تيكون هكا عريض، تيتباع هكا واسع عريض. انا قطعت منه غير جوج ديال الخيوط، بهم بغيت غادي نبدا. اول حاجه غادي ندهن بهاد لاكول هادي او بالكولا اللي عندي. هاد الكولا هادي اللي قلت لكم كنحتاجوها بزاف، اللي هي الكولا بلانكا، لاكول بلانش، اللي كتصلح للخشب، كتصلح للزاج، كتصلح بزاف ديال الحوايج. انا كنخدمها بزاف هاد الكولا بصراحه الاغلبيه ديال الاشياء. اذا غناخذوا هاد لاكول هادي وغناخذوا ان بانسو كيف كتشوفوا، وغادي ندهن الحاشيه ديال هاد البلاطو هذا، الجنيبات. غادي نحاول ما نديرش بزاف باش غنلصق عليهم داك لو كالون اللي وريتكم، حيت هاد الكولا هادي كتاخد شويه د الوقت باش كتيبس. اول حاجه هما هاد الجناب هادو هما الاولى غندورهم. كنتمنى ان تكون الرؤيه واضحه لكم. بالنسبه للمبتدئات راه شي حاجه سهله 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 وبزاف، مع ان الا مشينا كنشريو هادشي راه حنا كناخذوه باثمنه باهظه بصراحه. اذا كتشري واحد لا كونتيتي ديال العقيق. انا هاد لا كونتيتي هادي راه غادي تصوب لي ماشي غير بلاطو واحد، ولكن غادي نصوب منه عدد ديال الاشياء ان شاء الله الرحمن الرحيم. اذا غندور هاد الجناب كاملين وغنخليهم على ما يقبضوا شويه راسهم، على ما تيبش شويه الكولا باش تساعدني في التلصاق. انا مازال غندهن عاوتاني دهنه اخرى العقيق. دابا غادي ندهن غير باش نلصق لا باز الاولى اللي هي الكالون. واللي ما بغاش يديرو حر، يمكن له يدير مباشره العقيق، ماشي ضروري ديروا هاد لو كالون. كاين شكيلات اخرين كيمكن لكم ديروا لي ستراس، كيمكن لكم ديروا داك الجويهرات على حساب اللون اللي بغيتيو. انا قلت لكم كل حصه ان شاء الله في كل فيديو
غادي ندير لكم شكيل واختاروا الشكل اللي عجبكم يمكن لكم ديروه. اذا انا دورت كيف كتشوفوا، دائما ملي نساليو نشدوا الكولا باش ما كتيبسناش. انا دورت كيف كتشوفوا الجوانب كاملين، هانتوما كتشوفوا. غنمسح واحد شويه طاح لي هنا حيت جا في الوسط. قبل ما كنستعمل هاد الدجاجات اكيد اننا كنغسلوهم مزيان وكنشفوهم باش ما كيبقاوش فيهم ليطاش، ما كيبقاوش فيهم الطبايع. غناخذ دابا هاد لو غالون هذا اللي وريتكم هذا، وغادي نلصقو ندور به الحاشيه ديال هاد البلاطو هذا. انا كنخدم هاد لاكول كيف قلت لكم. اولا كتبقى رخيصه لان كاينه هذه اللي هي رائعه وزوينه بزاف ولكن شويه غاليه. كنخدم بحال هاد لاكول بلونش، كنخدمها لبزاف ديال الحويجات كتنفعني وما كتقامنيش غاليه. هانتوما كتشوفوا كيف كندورها على الجنيبات كاملين وكنجيو لهنا للحاشيه. كنحاولوا نطويو بشويه، ندير واحد الثانيه انا غنوريها لكم من بعد. انا كنمشي معكم دقه دقه، ما بغيتش نوقف لا فيديو باش يمكن لكم تتبعوني وديروا بحالها. كنتمنى انكم تكونوا متبعين معايا مزيان شايفين. وفي نفس الوقت راني كنجر، ما كنخليهاش مرخيه باش ما كتجينيش بومبي. هانتوما كتشوف كيف كندوز عليها الصبع، كندوز يدي مزيان عليها. اولا باش كنفيكسيها مزيان باش كتلصق، وثانيا باش ما كتجيش بومبي، باش كتجي لاصقه مزيان. انا مشيت مع الحاشيه ديال الدجاجه نيشان. كتقطعوا القياس اللي بغيتيو بطبيعه الحال، ماشي اللي بغيتيو على حساب القياس ديال البلاطو اللي عندكم. نزيد واحد شويه ديال لاكول في هاد البلاصه هادي باش نفيكسيها مزيان. اذا هذه الاولى، اول حاجه كنديروها هي كندوروا الحاشيه كيف كتشوفوا. كندورها هانتوما، كنتمنى تكون باينه. ها هي كيف كندورها على الجانب كامل. وهذا الزائد اللي غيبقى لي غادي نقطعو، غنقبط القياس وغنقطع الزوائد. ندير واحد شويه ديال لاكول فوق من هذيك باش نلصقها باش نثبت. انا مكنبغيش نكثر منها لان هي كتقبض شويه د الوقت باش يبس. فوالا دونك الخدمه الاولى انا ساليتها. هذه هي اول حاجه كنبداو بها. غادي نخليها تتيبس وعاد ندوز للمرحله الثانيه. اذا انا غنوقف الكاميرا باش ما نطولش عليكم. بيد ما تيبس لي شويه هاد الكالون يبس شويش، وعاد ديك الساعات ندوز معكم للمرحله الثانيه ان شاء الله. دونك دابا غادي ندير الذره الثانيه ديال لو كالون اللي غادي تكون ما بين هادي
والعقيق اللي غادي ندير في الوسط. اذا دابا غادي ناخذ عاوتاني لاكل، غادي نخلي قياس واحد 2 سنتيم، لا اكثر، واحد 2 ديال السنتيم. هنا معليش هذا واخا يتقاس هاد الجناب هادو، لان غادي نعمرهم من بعد بالعقيق حتى هما. انا هنا غادي ندهن غير البلاصه اللي غنحط فيها الكالون ديالي. كنا ندهنوه كامل ماشي مشكل، هي وكان الا يبس غادي نضطروا عاوتاني نزيدو اون اوتر كوش. كنحاول نخلي قياس واحد 2 ديال السنتيم، 2 سنتيم ونص، شحال ما بغيتيو. وكنمشي مقاده حيت غادي نلصق الكالون هو الاول، عاد غادي نعمر هذاك الكالون اللي غادي ندير غير بحال كنفيكسي به، كنقبط به العبار ديالي باش كيجيني العقيق اللي غادي ندير داك لو كافيار، حنا نسميوه لو كافيار، باش يجيني مقاد. انا راه ما درت عبار لا والو، عيني ميزاني، وانتم يمكن لكم تخدموا السنتيم تاع برون. بالنسبه لي غادي يخدم اول مره يمكن له يخدم ياخد سنتيمتر ويعبر 2 سنتيمتر وعاد يبدا لاكول ديالو، ولا 1 سنتيمتر ادمي ولا 1 سنتيمتر على حسب شحال بغيتيو. انا قلت لكم هادشي تيبقى اختياري، تنحاولوا نعطيو الفكره والشي الاخر تيبقى اختياري. كنتمنى ان الرؤيه تكون باينه. ان توكا ما كندير شي حاجه كثيره، كندهن بلاكل دابا في هاد الساعه. فوالا، وغناخد لو كالون ديالي هذا اللي صوبت به في الاول، غناخد الطرف الثاني، غنحاول نلصقو على الحاشيه. كيف قلت لكم غنخلي واحد شويش، هانتوما كتشوفوا هاد لابارتي هادي اللي خليتها خاويه هي اللي غادي نعمرها بهاد لو كافيار هذا. اذا انا غندور لو كالون وغنرجع لكم باش ما نطولش عليكم لا فيديو. اذا اخواني خواتي نتوما كتشوفوا الداره الثانيه انا كملتها هادي كلها، ودابا غادي نزيد لاكول هنا في هاد الجناب هادو اللي خاويين، غنزيد فيهم الكولا وعاد ان شاء الله ندير لهم العقيق. خصني باش العقيق يتبت لي باش ما يزولش، حيت كنديروا العقيق في الاول، كنديروا الكولا في الاول وكنعاود ثاني كنخليوها حتى كتيبس وكنعاودو اون دوزيام كوش د الكولا من فوق العقيق باش كنثبتوه باش ما كيزولناش في الغسيل. تنحاولوا ما امكن ما نخدموش الماء لهذا الشيء، او حتى الا خدمنا الماء نخدموه شي حاجه خفيفه، نديرو غير خفيف، لان راه غير العقيق والكولا دونك كل ما حافظنا على هذا الشيء كان احسن. كنديرو دريره فازكه وتندوزو بها الى توسخنا البلاطو، ولا كنفرشو دي موشوار اون بابي، راكم عارفين كاينين كيتباعوا مزيولين، كنفرشوهم هما الاولى وعاد كنحطو فوق منهم الحلويات ديالنا.
الوغ دابا غادي ناخد هاد العقيق هذا لو كافيار وغنبدا ناخد منه شويه هكذا ونخوي في لي بور. ما يهمش داكشي اللي غادي يبقى لان راه كله غادي نفضو من بعد وغادي يزول كيف كتشوفوا. كنحاول نعمر لو ماكسيموم باش ما يبقاليش لو فيد. باردون سمحوا لي لانني حلقي مازال عيان. حتى حاجه ما كتضيع واخا تشوفوا كيتشتت راه غادي نجمعو من بعد. نحاول نفيكسي نعمر بعدا باش ما تيبسليش لاكل. بلاطو اللي فايته درت معكم درتو ديال بلاطو ميغوار. هاد المره درت غير دجاج، غير هو درت دجاج غليظ باش كيصبر شويش. كنعمرو لو ماكسيموم ما نخليوش نهائيا لو فيد كيبان، حيت من بعد ملي غادي نفضو خصنا يبقى لنا كلشي عامر. انا كندوز بيدي باش الا كاين شي بلاصه ما نزلش عليها يتفيكسا فيها. كيف كتشوفوا غادي نحيدو الجناب اللي دايرين فيهم داك لو كالون. اصلا هو راه غادي يهبط بوحدو. خصنا تبقى باينه لنا الزواقه ديالنا اللي درنا ديال هذاك لو كالون اللي درنا، ويبقاو غير الجناب اللي عامرين، غير الوسط اللي عامر. كنتمنى تكون الرؤيه واضحه، انني حاولت نوصل لكم الفكره كيف خصها تكون، وراه سهله ماشي شي حاجه صعيبه. صدقوني وتيجي رائع، ولكن الا كاين شي كلمه اكثر من رائع راه تجي اكثر من رائع. بدينا نفض باش يهبط الزائد كله. غادي نجمع هادشي وغنرجع نوريكم النتيجه النهائيه ديالو. اذا اخواني اخواتي البلاطو ديالنا ها هو وجد كيف كتشوفوا. ها هو تيجي رائع فريمون، تيجي منظر فيه هائل بزاف. انا مازال ما ركبتلوش الرجيله ديالو ومازال غنتسناه حتى يبس مزيان. يبس له هاد العقيق هذا يبس لاكول اللي درت الاولى الكوش الاولى، وغادي نزيد اون اوتر كوش من فوق هذا. غنزيد كوش وحده اخرى د العقيق باش نفيكسيه باش ما يبقاش يطيح لنا. اذا دابا انا باش ما نطولش عليكم وعطيتكم غير النتيجه الاولى كيف كتشوفوا هي هذه اللي كتجي بصراحه رائعه. هذا ماشي نصوبوا به غير دي بلاطو، مي يمكننا نصوبوا به حتى دي كادر ديال التصاور، اطار للصور. يمكننا نصوبوا اطارات للصور ديالنا اللي كيجيو جميلين بزاف. اذا انا غادي نخليه حتى يبس وغنركب له الرجلين وغادي نوريكم ان شاء الله النتيجه النهائيه ديالو ملي غيركبوا له الرجيلات ديالو.
اذا كيف كتشوفوا اخواني اخواتي النتيجه النهائيه ديال البلاطو ديالنا هي هذه. هانتوما كيف كتشوفوا انا ديكوريت له هاد الجنيبات زدت فيهم هاد الدميعات هادو هكذا كيف كتشوفوا تيجي رائع. هانتوما فريمون كتجي كيك شوز تري جولي وتيمكن لكم تصوبوه بسهوله في البيوت ديالكم. كاين بزاف التشكيلات فيهم. اذا اخواني اخواتي لو ريزولطا فينال ديال البلاطو ديالنا هو هذا كيف كتشوفوه. ها هو هذا انا عمرته درتيه دي غاتو وانتوما ديروا فيه شنو ما بغيتيو دي شوكولا ولا دي كرواسون ولا دي شنيك ولا اي حاجه عندكم بغيتيو ديروها تقدموها للضيوف ديالكم في واحد الحله جميله وانيقه. خدموها. الوغ كنتمنى ان لا فيديو د هاد النهار تكون عجباتكم وتطبقوها في البيوت ديالكم وتعطيوني الاراء ديالكم في لي كومونتير. واللي بغات شي حاجه مرحبا راه كنصوب ميم سور كوموند. اللي بغات شي حويجه مرحبا بها تصيفط لي في الخاص. واهلا وسهلا بكم وكنشكركم مره ثانيه على التتبع ديالكم والاخلاص ديالكم للقناه ديالي اللي هي ديالي وديالكم. وشكرا والى فيديو قادم ان شاء الله.